يسترني بستر خيمة على صخرة يرفع لأنه يخبرني في مظلته في يوم الشر. يسترني بستر خيمة على صخرة لأنه يخبرني لأنه يخبرني بستر خيمة على صخرة على صخرة على صخرة يرفعني الرب نوري خلاصي خلاصي من من يخاف الرب حصن حياتي حصن من من الرب نوري الرب نوري ارفع عينك بإيمان واعلن لأنه يخبرني في مظلته في يوم الشر. يسترني بستر خيمته اعلن بإيمان لأنه يخبرني لأنه يخبرني في مظلته في يوم الشر. يسترني بستر رد تاني لأنه يخبرني لأنه يخبر في ستر العلي يسترني بستر خيمته على صخرة على صخرة على صخرة على صخرة على صخرة يرفعني. شوكاتك يا موت أين غلباتك يا هاوية أين شوكاتك يا موت أين غلباتك أين شوكتك يا موت أين شوكاتك يا موت أين غلباتك هللويا أين شوكاتك يا موت أين غلباتك يا يعطينا الغلبة برب شكرا لله شكرا لله الذي يعطينا الغلبة نهتف معا أين أين شوكاتك يعطينا الغلبة بربنا يسوع شكرا شكرا لله الذي يعطينا الغلبة بربنا يسوع عظيم مجد تعالوا إليه وسبحوا عظيم مجد تعالوا إليه عظيم عظموا مجدو تعالوا إليه وعظموا مجدو تعالوا إليه وسبحوا دفع إليه دفع إليه كل سلطان لله دفع هللويا دفع إليه دفع إليه كل سلطان للأبد وسيملك النار
عظمه مجد تعالوا إليه وعظمه مجد تعالوا إليه وسبحوا يسوع ملك عظيم فيسوع فيسوع ملك عظيم فيسوع ملك فيسوع ما نملك الرب عظيم فيسوع ملك فيسوع ملك عظيم نضرب بالأبواب هيا اضربوا بالأبواب سامعوا الكلام نسمع الجميع بالأبواب هيا اضربوا بالأبواب هيا اضربوا بالأبواب سامعوا الجميع هيا اضربوا بالأبواب سامحوا مجدان مجدان هاليلويا ربنا قدير مجدان هاليلويا يسوع ملك عظيم مجدان هاليلويا مجدان هاليلويا ربنا قدير تسبيح للأبد رب الحياة قد فتح السماء يسوع حولنا مجد في وسطنا غنوا معا هاليلويا هاليلويا تسبيح للأبد رب الحياة قد فتح السماء يسوع حولنا مجد في وسطنا غنوا معا هاليلويا الخمر الخطر الجاي أفضل معظم الجود يا رب نعم خير ورحمة الخمر الجيدة الخمر الجاي أفضل تهانا معظم جودك سخر دولنا غدت أيام فيك المدينة خير ورحمة يتبعنا نمسك بوعدك نؤمن بحبك أنت إله صادق أمين نقدم حمدا أيضا تسبيحنا لك أنت إلهنا العظيم نمسك بوعدك نؤمن بحبك أنت الإله الصادق الأمين أيضا تسبيحنا لك أنت نعلن بركات بركة للأبد تسبيح للأبد رب الحياة قد فتح السماء يسوع حولنا يسوع في الوسط هاليلويا بركات بركة للأبد تسبيح للأبد رب الحياة قد فتح السماء يسوع حولنا لا نتزعزع أنت العلي يثبتك أنت العلي يثبتك بك أمجاد يا مدينة الله بك أمجاد يا مدينة الله أنت العلي يثبتك علي وثابتك بك أمجاد يا مدينة الله أحب الرب أحب الرب بك أمجاد بك أمجاد يا مدينة الله بك أمجاد أنت العلي وثابتك أنت العلي وثابتك أنت العلي
باسم الرب يسوع الروح القدس يهيمن على هذا الاجتماع بمسحة فوق طبيعية. كتب تنصب مثل البقر الوحشي قرني تدهنت بزيت طري. نرفع أيدينا جميعا عاليا.
ونستقبل معا مسحة لتنصيب القرن عاليا. مسحة، ارفع ايدك كده باسم الرب يسوع. هاليلويا. استقبل معي مسحة في اسم الرب يسوع. تدهنت بزيت طري، دع الروح القدس الآن ينصب قرنك. لا بالقوة ولا بالقدرة، بل بروحي قال رب الجنود. ارفع ايدك عالي. مش بالمعافرة، لكن بالاستسلام للمسحة. تنصب كالبقر الوحشي قرني، تدهنت بزيت طري. فيد يا رب علينا بالمسحة، فيد على هذا الاجتماع بمسحة فائقة. قل له فيد يا روح الله علي. ارفع ايدك الاثنين واطلب فيد يا روح الله علي بالمسحة. فيض بالمسحة في وسطنا لكي تنتصب قروننا أيها الرب، ونفرح بالروح وبالحق، لأن الآب طالب مثل هؤلاء الساجدين الحقيقيين الذين يسجدون له بالروح وبالحق. نسجد للرب بالروح وبالحق. تعال المس ارواحنا يا رب سكيب مريح بالروح القدس. المس ارواحنا ايها الرب بكلمات للتشجيع. المس أرواحنا أيها الرب، المس آذاننا فنسمع صوت الروح مناديا لنا في هذه الليلة. قم اصعد إلى هنا يا رب. أشكرك لأنك تصعدنا من أي أودية في هذه الليلة. ارفع ايدك واعلن ايمانك معي ان الرب يصعدك. نكتست في وادي ظل الموت لا اخاف شرا، لانك انت معي، عصاك وعكازك هما يعزيانني. ترتب قدامي مائدة تجاه مضايقية، مسحت بالدهن رأسي، كأسي ريا. إنما خير ورحمة يتبعانني كل أيام حياتي، وأسكن في بيت الرب إلى مدى الأيام. يا رب تعالى على كل شخص في هذا الاجتماع، على الخدام، على الحاضرين. ارفع يدك معي لو بتخدم كده في هذا الاجتماع. احبائي في الخلف، احبائي في الخلف، ارفع يدك معي لو بتخدم في هذا الاجتماع.
وأطلب مسحة لأجل خدمتك. أشكرك أيها الرب لأنك تصنع فينا بالروح القدس انتباه جديدة، لا تلتفت لأي شيء آخر ولا لأي شخص آخر، التفت للرب بالتركيز على الرب. يمكنك أن ترى بالتركيز على الرب، يمكنك أن تدرك بالتركيز على الرب، يمكنك أن تمتلئ بالروح القدس فينتصب قرنك عاليا. اهمس يا رب في أرواحنا بصوتك عشان يولد منا صوت نبوي بالروح القدس. ارفع ايدك كده واتحد معي. رب يهمس في أرواحنا، عشان يولد صوت، حينما يولد صوت الرب تخرج أصواتنا بسلطان جديد، مش بالصوت العالي لكن بصوت المسحة، مش بالصوت العالي لكن بصوت الرب الذي يقدح له بنار. صوت الرب هو اللي يميز النار الحقيقية من النار المزيفة. صوت الرب هو اللي يميز الوقفة الحقيقية الانشغال الحقيقي بالرب من الانشغالات الأرضية. حينما يهيمن صوت الرب يسكت كل أصوات مزيفة. حينما يهيمن صوت الرب يسكت صوت الجسد، صوت العالم، صوت الطبيعي الذي يريد أن يغمرك تحت مياهه. ارفع إيدك قول باسم يسوع، لن أغمر تحت مياه العالم، لن أغمر تحت مياه الطبيعي، لن أغمر تحت مياه الأصوات العالية اللي العدو عايز يغمرني بيها. قول باسم يسوع، ما سأغمر به هو المسحة، تدهنت بزيت طري تنصب البقر الوحشي قرني، ولا تنشغل بأي شيء، ولا تنشغل حتى بخدمتك، انشغل بالرب. الرب الروح يرفع قروننا عاليا، يفتح أذاننا، يضيء عيوننا، ينصب قرننا، والآن يرتفع رأسي. قول بصوت عالي كده، يرتفع رأسي على أعدائي من حولي، وأسبح للرب ذبائح الهتاف
قول قول بصوت عالي، والآن يرتفع رأسي على أعدائي من حولي، هنصطف حولك العدو. قول بفخر، يرتفع رأسي على أعدائي من حولي، يرتفع رأسي على أعدائي من حولي، وأذبح للرب ذبائح الهتاف، أرنم للرب لأنه قد تعظم. الرب هو اللي يتعظم، قول الرب هو اللي يتعظم. نعم هللويا، مش بمجهوداتي، أنا ضعيف، بس حينما أنا ضعيف فحينئذ أنا قوي. افتخر بالحري في ضعفاتي، لأن قوة المسيح تحل علي. أشكرك لأنك تغمر الضعفاء بالدهن. تدهنت بزيت طري. أنت هنا يا رب في هذا المكان كي ترفع الضعفاء. عاضد الساقطين، شجعتني قوة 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 قوة، والقوة في اسم الرب يسوع، شجعتني قوة. هللويا، قوة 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 في اسم الرب يسوع، شجعتني قوة في داخلي في نفسي. هل أتيت إلى هذا الاجتماع تحتاج لقوة؟ ارفع ايدك واعلن معي باسم الرب يسوع، قوة الآن. هللويا، قوة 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 في اسم الرب يسوع، قوة. هللويا، هللويا، هللويا. يا رب خرج خرج مننا أنغام بالروح، أرنم ونغم بجبروتك يا رب، لتخرج منا النغمة العميقة. كده سلام سلام، قبل ما نهتف ارفع ايدك كده عالي وقول الروح تعالى سبح فيا، اعلان نصرة يسوع. تسلب من الجبار، من الجبار غنيمة، هل يفلتوا سبيل المنصور وقوته عظيمة؟ نعم نعم نعم، هل تحيا هذا العدوان والجالسون في أرض الفضاء؟ هل يشكو عليه النور؟ هل يشكو عليه النور؟ هل تحيا هذه العظام والجالسون في أرض الفضاء؟
هل يشرك عليه يشرك عليه بالنور عليه بالنور نعم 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 قد جاء الأقوى ينادي بالعتق قد جاء الأقوى يخرج من السجن قد جاء الأقوى ينير الظلام يسوع المسيح يحيي العظام قد جاء الأقوى ينادي بالعتق قد جاء الأقوى يخرج من السجن قد جاء الأقوى ينير الظلام يسوع المسيح يحيي العظام تسلبون هل تسلبون من الجبار من الجبار هنيما هل يفلتون سبي المنصور وقوته عظيمة نعم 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 هل تحيا هذه العظام والجالسون في أرض الظلام هل يشرق علي النور هل يشرق علي هل تحيا هذه العظام هل تحيا هذه العظام والجالسون في أرض الظلام هل يشرق علي النور عليه النور نعم وينادي بالعتق قد جاء الأقوى يخرج من السجن قد جاء الأقوى ينير الظلام يسوع المسيح يحيي العظام قد جاء الأقوى ينادي بالعتق قد جاء الأقوى يخرج من السجن قد جاء الأقوى ينير الظلام يسوع المسيح يحيي العظام سيسمع صوت الرب المجيد وتمتلئ قلوبنا بالتسبيح هيا معا إلى جبل الرب سنرى مجده وقوته سيسمع صوت الرب المجيد وتمتلئ قلوبنا بالتسبيح هيا معاً إلى جبل الرب سنرى مجده وقوته الرب هو الملك القدير الرب هو الملك القدير سيسمع صوته بسلطان كلمته الرب هو الملك القدير نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك نحمدك يا ربنا للأبد للأبد الرب سحق العدو الرب سحق العدو أشهر به ظفرا أنهى شوكتك يا موت إذ قام من بين الأموات الرب سحق العدو الرب سحق العدو أشهر به ظفرا أنهى شوكتك يا موت إذ قام من بين الأموات نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك للأبد للأبد الرب يخطو بالجلال يخطو في قصره حق وعدل وتواضع وجيشه من حوله الرب يخطو الرب يخطو بالجلال
حق وعدل وتواضع وجيش من حوله. نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك. نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك. نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك للأبد للأبد. رب عزي وترسي علي اتكل قلبي. الرب عزي وترسي عليه اتكلت فانتصرت. الرب عزي وترسي عليه اتكلت قلبي. الرب عزي وترسي عليه اتكلت فانتصرت. يبتهج ويبتهج به قلبي وبأغنيتي أحمد. مبارك الرب لأنه سمع تضرعي. ويبتهج به قلبي وبأغنيتي أحمد. مبارك الرب لأنه سمع تضرعي. يبتهج ويبتهج به قلبي وبأغنيتي أحمده. مبارك الرب لأنه سمع تضرعي. حينئذ امتلى أفواهنا ضاحكا وألسنتنا ترنما. ارفع ايدك واعلن باسم الرب يسوع مرة تانية. الرب سحق العدو. اعلن كده قول جرد الرياسات والسلاطين أشهرهم جهارا. أشعر كلما على هذا الإعلان في أجوائنا كلما تراجع العدو عن تخومنا. الرب سحق العدو أشهر به ظفيرا. أنهى شوكتك يا موت إذ قام من بين الأموات. الرب سحق العدو أشهر به ظفيرا. أنهى شوكتك يا موت إذ قام من بين الأموات. الرب سحق العدو أشهر به ظفيرا. أنهى شوكتك يا موت إذ قام من بين الأموات. الرب سحق العدو أشهر به ظفيرا. أنهى شوكتك يا موت إذ قام من بين الأموات. مرة أخرى الرب سحق العدو أشهر به ظفيرا. أنهى شوكتك يا موت إذ قام من بين الأموات. نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك. نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك. نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك للأبد للأبد. الرب سحق العدو أشهر به ظفيرا. أنهى شوكتك يا موت إذ قام من بين الرب سحق العدو أشهر به ظفيرا. أنهى شوكتك يا موت إذ قام من بين الأموات. نحمدك يا ربنا لأجل رحمتك.
ربنا لأجل رحمتك للأبد للأبد وإله السلام سيسحق الشيطان سريعا سيسحق نرفع أيدينا جميعا ونعلن بإيمان تحت رجلنا وإله السلام سيسحق الشيطان سريعا سيسحق تحت رجلنا أما أنت يا رب فترسل لي مجدي ورافع راسي أما أنت يا رب فترسل لي مجدي ورافع راسي وإله السلام سيسحق الشيطان سريعا سيسحق تحت أرجلنا وإله السلام وإله السلام سيسحق الشيطان سريعا سيسحق تحت رجلنا أما أنت يا رب فترسل لي مجدي ورافع راسي أما أنت يا رب فترسل لي مجدي ورافع راسي نعلن كده في الصليب في الجلجوزة إبليس خسر المعركة في الصليب في الجلجوزة إبليس خسر المعركة سلطانه يعلن بإيمان صار تحت أقدامنا في الصليب في الجلجوزة إبليس خسر المعركة سلطانه قد انتهى صار تحت أقدامنا يسوع حرر فالحقيقة أننا أحرار نعلمها ندركها نمتلكها يسوع حررنا فالحقيقة أننا أحرار نعلمها ندركها نمتلكها يسوع يدرك وجودنا فلا تعود ترجع لنا يرد المسلوب لنا أضعاف يرجع لنا يسوع يدلف قيودنا فلا تعود ترجع لنا يرد المسلوب لنا أضعاف يرجع لنا يسوع يسوع قائم بيننا هو الأقوى من فكنا من الأسر أخرجنا هو ضامن نصرنا يسوع قائم بيننا هو الأقوى من فكنا من الأسر أطلقنا هو ضامن نصرنا كل نشاط لمملكة الظلمة ضدي يكون كلا شيء وكالعدم ارفع ايدك واعلن اعلن بإيمان كل نشاط لمملكة الظلمة ضدنا يكون كلا شيء وكالعدم واعلن باسم الرب يسوع لا اختراقات لأرواح شريرة ولا شكايات تنجح ضدنا ارفع ايدك واعلن في اسم الرب يسوع ننقي هذا المكان ننقي اجواء هذا المكان من اي شكايات ارفع ايدك عالي واتحد معي نعم هاليلويا نقي اجواء هذا المكان من تأثيرات اي شكايات هاليلويا
اعلن من يشتكي على مختاري الله، من يشتكي على مختاري الله. نعم هللويا. نقي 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 الهواء في اسم الرب يسوع بقوة الدم، من أي كلمات شكاية، من أي كلمات سلبية، من أي كلمات تريد أن تصنع محدودية لشعب الرب. ارفع ايدك واعلن بقوة، ادفع معي باسم الرب يسوع. قول بإيمان يعظم انتصاري بالذي أحبني. قول بإيمان يعظم انتصارنا بالذي أحبنا. نأمر أرواح الشكاية بالرحيل، نأمر مخاصمة الألسن بالانتهاء، لا يكون لها تأثيرات. ارفع ايدك واعلن باسم الرب يسوع. لا كلمات سلبية تنجح ضدنا، لا كلمات شكاية تنجح ضدنا، لا كلمات عرافة، لا كلمات عيافة، لا كلمات استهزاء من العدو. قول تحت الأقدام، استهزاء العدو تحت الأقدام. واعلن لن يوقفني العدو. ارفع ايدك واعلن معي هاليلويا. معارك العدو للفناء في طريق واحد يأتي علينا، في سبعة طرق يهرب، في سبعة طرق يهربون. لا سلطان لكلمات الشكاية. ارفع ايدك واعلن معي باسم الرب يسوع. قوة في اسم الرب يسوع. واعلن انه قوة الدم ترعب الارواح الشريرة، وقوة الدم دم رش يرش في اجوائنا فتتنقى. وقول باسم الرب يسوع سأكمل كل ما دعاني إليه الرب. اعلن إنه كلا شيء وكلا عدم، إبليس كلا شيء وكلا عدم. واعلن إنه الرب يعيد ترتيب الأشياء. لو شعر إنه في أشياء مش مرتبة في حياتك، اعلن إنه الرب القادر على كل شيء، ضابط الكل، البانتوكريتور، يعيد ترتيب الأشياء. ارفع ايدك واعلن معي هللويا. واعلن كده انه الأشخاص اللي العدو بيستخدمهم ضدك، سواء بفهم أو بدون فهم، اعلن محبتك لهم واعلن وقوفك ضد الأرواح الشريرة التي تحركهم. ارفع ايدك واعلن حاجتين كده، اعلن محبتك لهؤلاء الأشخاص لأن محاربتنا ليست مع دم ولحم، لكن اعلن وقوفك ضد نشاط الأرواح الشريرة. ارفع ايدك وقول باسم يسوع لن أمرر مشاعر العدو. قول باسم الرب يسوع لن أمرر مشاعر العدو، ولن أمرر أفكار العدو. أقف هللويا بصلابة وبشراسة ضد ما يريد العدو أن يمرره في حياتي، واعلن باسم
الرب يسوع إبطال لكل نشاط أرواح شر منتصقة بأشخاص. نعلن محبتنا للنفوس مقاومتنا للأرواح الشريرة. أي شخص بيسمعني عبر الإنترنت يحتاج إلى حرية الآن، حرية. قول في وجه العدو كده: لا تقوم ولا تكون. كفتيلة انطفأوا في اسم الرب يسوع. اعلن هللويا. كفتيلة ينطفئوا في اسم الرب يسوع. هللويا. يزوك الحلزون. قصقت المرأة الذي لا يعاين النور في اسم الرب يسوع. فنوا هللويا كالدخان. لماذا نعلن بهذه الجرأة؟ لأن يسوع مات لأجلي وقام من بين الأموات ساحقا. قوى الظلمة يسوع قام من بين الأموات. هللويا. داس قوى الظلمة لأجلي، داسهم في المعصرة. هللويا. ارفع ايدك. من ذا الآتي من أدوم بثياب حمر يقول أنا اكتست المعصرة وحدي؟ هللويا. يقول لأدوم هد هد في اسم الرب يسوع. هللويا. أدوم اللي قال هد هد إلى أساساتها، يقال له هد أنت باسم الرب يسوع. لأنك لن تنجح، لن تقوم، لن تكون على من عليت صوتك. أضع شكيمتي في أنفك. هاللويا. شكيمتي في فمك، خزامتي في أنفك. ونعلن من مثلك بين الآلهة. هاللويا. من مثلك؟ هللويا. نهتف كده. هللويا. من مثلك بين الآلهة؟ من مثلك معتزا في القداسة؟ من مثلك بين الآلهة؟ ما خوف بيت السبيل؟ من مثلك بين الآلهة؟ صانعا عجيبا. من مثلك بين الآلهة؟ يمينك معتزة بالقدرة. من مثلك بين الآلهة؟ من مثلك معتزا في القداسة؟ من مثلك بين الآلهة؟ مخلوق بيت السبيل. من مثلك بين الآلهة؟ صانعا عجيبا. من مثلك بين الآلهة؟ يمينك معتزة بالقدرة. اسمك يهوى، اسمك أهيا، اسمك عبنانوين. يهوى رافا، يهوى شامع، اسمك إلهين. اسمك يهوى، اسمك أهيا، اسمك عبنانوين. يهوى رافا، يهوى شامع، اسمك إلهين. أنت الله قدير، أنت الله العظيم. تبقى أنت أمين، ليس فيك تغيير. علوا رايات النص، هاليلويا، غنوا المجد لله. قد قام غالبا، هاليلويا، ساحق الأعداء. علوا رايات النص، هاليلويا، غنوا بمجد لله. يا
يسوع برنا هاليلويا فدانا علو رايات الناس علو رايات الناس هاليلويا غنوا بمجد الهدى قد قام غالبا هاليلويا صاح قلنا علو علو رايات الناس هاليلويا غنوا بمجد يسوع برنا هاليلويا فدانا بدماء فدانا بدماء هاليلويا هاليلويا ارفع ايدك واعلن اسم الرب يسوع فوق الرياسات فوق السلاطين فوق اجناد الشر الروحيه فوق ولاد هذا العالم هاليلويا ارفع ايدك واعلن كده هاليلويا فوق الرياسات فوق السلاطين هاليلويا فوق الرياسات فوق السلاطين فوق الاسماء ومهما تكون حسينة راح تعيا أصوات ومهما تكون قدراتي واسكن في له جبار رفعين رايات الغلبة وعلى مثل انتصار أعظم المنتصرين إحنا بيسوع البار أعظم المنتصرين إحنا بيسوع البار هنلف إحنا حواليك وهننسى كل عيان وهنهدف باسم ملكنا ونشوفك بالإيمان هنلف احنا حواليكي وهننسى كل عيان وهنهتم باسم ملكنا ونشوف بالإيمان هنلف احنا حواليكي وهننسى كل عيان وهنهتم باسم ملكنا ونشوف بالإيمان هنلف احنا حواليكي وهننسى كل عيان وهنهتم باسم ملكنا ونشوف بالإيمان تحت الأقدام من داسة مش هتطوب الزمان أعظم المنتصرين إحنا في شخص الحنان أعظم المنتصرين إحنا في شخص الحنان لغرورك دور يفضل وعنانك مش أيوب هيجيلك يوم وتعي تاكي رحيق اليوم لغرورك دور يفضل وعنانك مش أيوب هيجيلك يوم وتعي تاكي رحيق اليوم وجنودك تهرب كيفا أعظم المنتصرين ومليكك صار مهزوم أعظم المنتصرين ومليكك صار مهزوم رح تبقى الأسوار ذكرى وشهادة عظيمة لشخصك وشعبك يفرح بيك ويسمع
افرح وكسر رح تبقى اصور ذكرى وشهادة عظيمة لشخصك وشعبك يفرح بيك ويز يا افرح وكسر كل اللي كلنا عليه وسلام ولدنا شخصك اعظم من المنتصرين اعظم من المنتصرين رح تبقى الاسوار ذكرى ارفع ايدك كده قبل ما نرنم قول بايمان كل سور العدو عايز يبنيه في حياتي سيصير ذكرى لمعجزات الرب في حياتي اعلن بايمان يمكن مش عارف ازاي بس اعلن بايمان الشعب ما كانش عارف الاسوار هتقع ازاي بس كان بيعمل بايمان اللي الرب دعاه انه يعمله يدور حول الاسوار ويبوق ثم يهتف في اليوم السابع ويقول الكتاب كده بالإيمان سقطت أسوار أريحة قول بإيمان في اسم الرب يسوع كل سور العدو عايز يبنيه حواليا لن يكون ولن يقوم لا أسوار من العدو لكن الرب حواليا في وسطي هللويا هللويا رح تبقى الأسوار ذكرى وشهادة عظيمة لشخصك وشعبك يفرح بيه ويزي أفرح وكسر رح تبقى الأسوار ذكرى وشهادة عظيمة لشخصك وشعبك يفرح بيه ويزي أفرح وكسر كل اللي كلنا عليه وسلام ولدنا شخصك أعظم من المنتصرين من يوم ما كسانا بره أعظم من المنتصرين من يوم ما كسانا بره اعلن في اسم الرب يسوع أي كلمات خرجت من فمك عكس مشيئة الرب يريد العدو أن يأخذها ويستخدمها كأداة أو كمادة في بناء الأسوار حولك اعلن أن الكلمات اللي خرجت من فمك أولا تب عنها أمام الرب وثانيا اعلن أنها تكون كلا شيء أي كلمات ضد مشيئة الرب أي كلمات عكس مشيئة الرب أي أم قالت كلمات على أولادها عكس مشيئة الرب وشعر أن العدو بيستخدم الكلمات دي عشان يبني أسوار حوالين ولادك وإحنا بنسبح تاني وبنهتف أمني إنه هذه الكلمات لن يستخدمها العدو كمادة بناء ونؤمن جميعا نرفع إيدينا ونعلن إيماننا لن يستخدم العدو كلماتنا اعلن ده قول الكلمات دي اللي خرجت من فمك لن يستخدمها العدو كمادة بناء للأسوار حولي أو حول عائلتي إذا نطقت بكلمات عكس مشيئة الرب ابطل مفعولها الآن تعالوا نرفع إيدينا ونتحد هللويا نبطل تأثيرات أي كلمات نطقت عكس مشيئة الرب نبطلها الآن نخرج من الفخ فخ انكسر ونحن انفلتنا هللويا هللويا قول هللويا بصوت عالي هللويا وانطق بعكس الكلمات اللي انت نطقتها لو قلت ولادك مش هيستمر وراء الرب انطق بقى واحنا واقفين دلوقتي قول ولادي هيستمر وراء الرب لو قلت مش هيبقى فيه تسديد للاحتياجات عشان الاحتياجات كترت قوي هعمل ايه اجيب منين قول يا ابلا الهي كل احتياجي بحسب غناه في المجد انطق كلمات عكس اللي انت قلته هللويا سيستمر وراء الرب سيستمر وراء الرب وهيكبر وراء الرب هللويا هللويا ولو نطقت على أهل بيتك على حد منها بأنه الأخطاء مستمرة وأنه ما فيش تصحيحات ارفع إيدك وأعلن معي باسم الرب يسوع النعمة تصحح الأخطاء هللويا ابطل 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 بكلمات الإيمان كل كلمات عدم إيمان خرجت لو نطقت على جسدك بكلمات فيها لعنة قلت أنا بعجز وأنا ما بقتش قادر وأنا مش هقدر
ارفع نرفع ايدينا كلنا ونعلن باسم الرب يسوع. هللويا. قول الروح الذي اقام يسوع من الاموات هو يحيي جسدي المائت. هللويا هللويا. لو قلت الارض بتاعتي مش هتجيب محصول قول باسم يسوع الرب هيديني ثمر 30 و60 و100. هللويا. اعلن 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 كلمات الايمان الان. هللويا. سيسمع صوت الرب المجيد وتمتلئ قلوبنا بالتسبيح. سيسمع صوت الرب المجيد وتمتلئ قلوبنا بالتسبيح. هيا معا إلى جبل الرب سنرى مجده وقوته. الرب هو الملك القدير. الرب هو الملك القدير. سيسمع صوته بسلطان كلمته. الرب هو الملك القدير. أسوارهم تسقط للأرض. أسوارهم تسقط للأرض. تسقطوا وتشهدوا لله. أسوارهم تسقط للأرض. أسوارهم تسقط للأرض. تسقطوا وتشهدوا لله المجد. قد صعد الفديك أمامنا نيرانه تحرق ودانا. قد صعد الفديك أمامنا يحرق ودانا. ملكنا يخرج للحرب. ملكنا يخرج للحرب. ملكنا علي على كل الأرض. نحن نبغض كل أعدائك. نريد أن يمتد الآن ملكك. نحن نبغض كل أعدائك. نريد أن يمتد لنا ملكك. وراءك نخرج للحرب. وراءك نخرج للحرب. وراءك نسبح بهتاف النصرة. هتاف النصرة يملأ أفواهنا. صياح الكسرة بين يدينا. هتاف النصرة يملأ أفواهنا. صياح هتاف النصرة. هتاف النصرة يملأ أفواهنا. صياح الكسرة بين أعدائنا. هتاف النصرة يملأ أفواهنا. صياح الكسرة بين أعدائنا. أسوارهم تسقط. أسوارهم تسقط. أسوارهم أسوارهم تسقط للأرض. أسوارهم تسقط للأرض. تسقطوا هتاف النصرة. هتاف النصرة يملأ أفواهنا. صياح الكسرة بين يدينا. هتاف النصرة يملأ أفواهنا. صياح الكسرة بين يدينا. أسوارهم تسقط للأرض. أسوارهم تسقط وتشهدوا لله المجد. قد صعد فديك أمامنا نيرانه تحرق ودانا. قد صعد فديك أمامنا نيرانه تحرق ودانا. ملكنا يخرج للحرب. ملكنا ملكنا علي على كل الأرض. لا للعنات لا للبركات. تفتح كنز السماء تأتي بالتعويضات. لا للعنات لا للبركات. تفتح كنز السماء تأتي. لا للعنات لا للعنات لا للبركات. تفتح كنز السماء تأتي بالتعويضات. في الارتفاع في الارتفاع. هللويا. فقط نكون في الارتفاع في الارتفاع في الارتفاع. لن تنجح ضدنا. لن تنجح ضدنا. كل آلات الأعداء معك لن نرجع. يوما إلى الوراء
لن تنجح ضد كل آلات الأعداء مع كلمة يوما إلى الوراء كل الأشياء معا تعمل لخيرنا رأس اللذان معا كل الأشياء معا تعمل لخيرنا رأس اللذان معا صارت حياتنا في الارتفاع في الارتفاع فقط نكون في الارتفاع هللويا في الارتفاع في الارتفاع باسمك نذهب نقوى في كل يوم لا نفرح نغلب باسمك نذهب نقوى في كل يوم لا نفرح نتشدد بك فأنت أعداؤنا يبنون وأنت تهدم وأنت تهدم نتشدد بك فأنت الأعظم أعداؤك يبنون كل هاد ومخربون يخرجون من أرضنا لا عبودية لا شور راضية فالرب يكمل كل هادمونا كل هادمونا ومخربونا يخرجون من أرضنا لا عبودية في اسم رب يسوع فالرب يكمل أيامنا إبليس تحت أقدامنا الأبدي تحت أقدامنا إبليس تحت أقدامنا الأبدي تحت يسوع قام يسوع قام حول الظلام إلى صبح والموت لحياة لنا الحياة به والقيامة في اسم رب يسوع يسوع قام يسوع قام حول الظلام إلى صبح والموت لحياة لنا الحياة به والقيامة لا يقدر إبليس أن يضعفنا إبليس تحت أقدامنا الأبدي أقدامنا إبليس تحت أقدامنا الأبدي هيا نعلي هيا نعلي نهتف ونغني لملك يسوع في وسطنا رب الأرباب رفع سلطانه على كل تلا يسوع فوق أعدائنا الأبدي فوق أعدائنا يسوع فوق أعدائنا الأبدي فوق يسوع يسوع فوق أعدائنا الأبدي هللويا لأن فرح الرب هو قوتنا هللويا قول بصوت عالي كده لأن فرح الرب هو قوتنا نعم هللويا نفرح بالرب ارفع ايدك قول باسم يسوع امتلئ بالفرح افرح بالرب هللويا الروح القدس روح الفرح لان ثمر الروح ومحبه فرح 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 نفرح هل تريد ان تفرح ارفع ايدك عالي كده اوه والقي باي شيء جانبا قل له تعالى يا روح الله اتحد بي فأفرح بفرحك فرح الروح ولما أفرح بفرح الروح أقدامي تصير قوية فتدوس العدو هل تعلم أن فرح الروح مرعب للعدو العدو اوعى تفتكر لما أنت بتبقى فرحان وممتلئ بالروح فرحان كده وبتسبح وبتضحك بالروح وانه العدو بياخد الموضوع بخف العدو يرتعب من الفرح الذي بالروح يرتعب فرح عشان كده الرب قال فرح الرب
هو قوتكم. ارفع ايدك وقول املأني بالفرح ايها الرب الان، ولا اكون الا فرحا. مفيش حاجه من اللي بتحصل حواليا تخليني اكتئب، مفيش حاجه من اللي بتحصل حواليا تخليني نفسيتي تنزل، في اسم الرب يسوع. ارفع ايدك وامن، قول باسم يسوع ممتلئ بالايمان انه محضرك ايها الرب مليان فرح، وجاي في هذه الليله عشان اتملي بالفرح، لان فرح الرب هو قوتنا. وفرح الرب ده ملوش علاقه باللي بيحصل. فرح التلاميذ إذ رأوا الرب. ادي المجد للرب بقوة. هاليلويا. ليكن عاما للتحولات التي تحدث في محضر الرب. اشخاص يدخلوا مكتئبين يخرجوا فرحانين جدا، اشخاص يدخلوا ضعفاء يخرجوا اقوياء جدا، اشخاص يدخلوا شعرين بالوحدة يخرجوا شعرين بمعية الرب. كنس في الروح لكل ما يأتي به العدو. ندخل حضور الرب، مياه الروح تدفع أمور العدو إلى الخارج. هللويا. هل تؤمن أن لنا في حضور الرب هذا الامتياز؟ ارفع إيدك عالي ولي في حضور الرب هذا الامتياز، أن أفرح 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 أفرح، وفرح الرب يعطيني قوة على أعدائي. وفرح الرب، يا رب أشكرك لن يفقد الفرح. اعلن إيمانك، قول كده بإيمان، لن يفقد فرحي. هفرح باللي الرب عمله عشاني، وهفرح باللي الرب بيعمله عشاني، وهفرح باللي الرب بيعمله في حياتي، وهفرح باللي الرب بيعمله في حياة إخواتي، وهفرح باللي الرب بيعمله في ملكوته، لأنه الملك. قول كده، يسوع ملك. هللويا. لأنه الملك، لأنه الملك، لأن يسوع ملك فوق الكل. يسوع ملك فوق الكل. هللويا. يسوع ملك فوق الكل. هللويا. روح الرب هو قوتنا، يسوع سر نصرنا. فرح الرب هو قوتنا، يسوع سر نصرنا. فرح الرب، فرح الرب هو قوتنا، يسوع سر مجدنا. فرح الرب هو قوتنا، يسوع سر مجدنا. معي نفرح أمام الرب ونرفع أصواتنا، نفرح نفرح نعلن مجده في كل الأرض. يسوع له هيا نفرح، هيا نفرح من كل القلب ونشد لإلهنا. فرح الرب، فرح الرب هو قوتنا، يسوع سر. هيا نفرح بكل القلب، هيا نفرح بكل القلب ونشد لإلهنا. فرح الرب هو قوتنا، يسوع سر مجدنا. هيا نفرح، هيا نفرح بكل القلب ونشد لإلهنا. فرح الرب هو قوتنا، يسوع فرح في أرضنا. هاليلويا. فرح مجد لرب الأرباب. هاليلويا. يسوع له كل المجد. فرح في
أرضنا رقص وابتهال يعلو صوت سبحنا شكرا وامتنا فرح في أرضنا رقص واحتفال يعلو صوت سبحنا شكرا وامتنا نرفع رؤوسنا نرفع رؤوسنا أمام عدونا يملك على أرضنا نعلن يسوع نعلن يسوع ملكنا الرب قد مالك فلنفرح به لأنه الرب تكلم بنور فلاش الظلام لأنه الرب من مثله يملك إلى الأبد لأنه الرب ندعو باسمه فبقوة يأتي لأنه الرب أرسل قوة يا ربنا أرسل قوة يا رب أرسل قوة أرسل قوة يا ربنا الآن هاليلويا هاليلويا ادي المجد للرب بقوة هاليلويا مثل الرب إلهنا من مثل الرب إلهنا من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي من مثل الرب إلهنا من مثل الرب إلهنا مثل الرب إلهنا السكن في الأعالي هللويا هللويا سبحوا يا عبيد الرب هللويا هللويا سبحوا هللويا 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 سبحوا يا عبيد الرب هللويا هللويا سبحوا اسم الرب اتسع فمي على عدائي ابتدى نفسي بخلاصك اتسع فمي على عدائي ابتدى نفسي بخلاصك فرح قلبي بربي ارتفع قرني بربي فرح قلبي بربي ارتفع قرني بربي اتسع فمي على عدائي ابتاجت نفسي بخلاصك اتسع فمي على عدائي ابتاجت نفسي هللويا ادي المجد هللويا هللويا مبارك رب مبارك صخرتي الذي يعلم يدي القتال مبارك الرب مبارك صخرتي الذي يعلم أصابع ارفع ايدك واستقبل مبارك الرب مبارك صخرتي
صخرتي الذي يعلم يا لي القتال. مبارك الرب مبارك صخرتي الذي يعلم أصابع الحرب رحمتي وملجئي وصرحي ومنقذي. بجد توكلت على غني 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 بالاسم العظيم رحمتي وملجئي وصرحي ومنقذي. بجد توكلت على عهده توكلت طوبى للشعب الذي رابه إله. طوبى للشعب الذي رابه إله. طوبى للشعب الذي رابه إله. مبارك الرب مبارك صخرتي الذي يعلم يدي القتال. مبارك الرب مبارك صخرتي الذي يعلم أصابع الحرب. مبارك الرب مبارك صخرتي الذي يعلم يدي القتال. مبارك الرب مبارك صخرتي الذي يعلم أصابع الحار رحمتي وملجئي وصرحي ومنقذي. إلهي توكلت عليك عليه توكلت رحمتي وملجئي وصرحي ومنقذي. إلهي توكلت عليك. هاللويا. ارفع ايدك قول هاللويا. واشكرك يا رب لاجل مسحه الحرب والقتال التي تاتي بها علي لاجل انتصارات عظيمه. مبارك مبارك. قول اشكرك لانك لن تتركني. انت معي. بالأمس كنت معي واليوم وإلى الأبد. قوله بإيمان أنت هتعلم يداي القتال وأصابع الحرب. وتحنى بذراعي قوس من نحاس. أشكرك أيها الرب أنت هنا. أشكرك أشكرك لأجل استعلان نصرتك فينا. أشكرك لأن أعطيتنا السلطان أن ندوس الحياة والعقارب ولا يضرنا شيء. كل قوات العدو ولا يضرنا شيء. هاليلويا. ادي المجد للرب مرة تانية. هاليلويا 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 هاليلويا. اشكرك لانك حاضر في الوسط تشفي تحرر تصنع معجزات عظيمه في هذه الليله. نؤمن بك ايها الرب. الرب الروح الحاضر في الوسط يمجد يسوع يعلن لنا الاب.
نعبدك إلهنا الآب والابن والروح القدس لكل المجد آمين.